من الشيطان الغوي اللعين. توكلت على الله رب العالمين. وصل يا ربي على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن عدوهم. ضعوا أيديكم على رؤوسكم وقولوا يا قائم آل محمد. وقوموا جزاكم الله خير. نقرأ سورة الفاتحة على أرواح شهداء الإسلام ولا سيما الشهيدين الصدرين والنجلين والعلوية الطاهرة بنت الهدى مع الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن عدوهم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. أحسنتم. قبل البدء بالخطبة رددوا معي ثلاثا جزاكم الله خير. كلا كلا للفساد. كلا كلا للفساد. كلا كلا للفساد. كلا كلا للفساد. كلا كلا للإرهاب. كلا كلا للإرهاب. كلا كلا للإرهاب. كلا كلا للإرهاب. نعم نعم للإصلاح. نعم نعم للإصلاح. نعم نعم للإصلاح. نعم نعم للإصلاح. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله رب العالمين. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن عدوهم. السلام عليك يا رسول الله. السلام على صاحب السكينة. السلام على المدفون بالمدينة. السلام على المنصور المؤيد. السلام على أبي القاسم محمد ابن عبد الله ورحمة الله وبركاته. قولوا معي بعد كل فقرة جزاكم الله خير. يا الله يا من هو على كل شيء رقيب. يا الله ولكل داع من خلقك مجيب. يا الله ومن كل سائل قريب. يا الله أسألك يا لا إله إلا أنت الحي القيوم يا الله الأحد الصمد يا الله الذي لم يلد ولم يولد يا الله ولم يكن له كفوا أحد. يا الله وبكل اسم رفعت به سمائك يا الله وفرشت به أرضك وأرسيت به الجبال وأجريت به الماء وسخرت به السحاب والشمس والقمر والنجوم والليل والنهار وخلقت الخلائق كلها. أسألك بعظمة وجهك العظيم الذي أشرقت له السماوات والأرض فأضاءت به الظلمات إلا ما صليت على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن عدوهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وآمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. أخواني أعزائي، من الواضح أنا وأنت أن نبحث في مثل هذه اليوم أو في السنوات المتأخرة حصرا عن مصداق، وذلك المصداق الحقيقي لآية. وأنت تعلم وكلك
على ثقة وثقافة وتعلم معنى المصداق، أي في الواقع، أي تريد مصداق في الواقع، وتريد شخصية محترمة يحسن بها الظن. ومن الواضح مصاديق هذه الآية المباركة في زماننا الذي عشناه، لأن احنا عشنا الحقيقة وتكلمنا وعاصرنا خلينا نقول إمامة الجمعة وأقامة الجمعة في زمن الشهيد الصدر قدس الله نفسه. هو السيد الشهيد محمد صادق الصادق قدس الله سره. فبعد إن مكنه الله سبحانه وتعالى وساق إليه زمام الأمور، هسه أكو من عاصر الشهيد الصدر في زمنه لكنه لم تتسنى له تلك الفرصة حتى يقيم. هذا من توفيق من الله سبحانه وتعالى. نهض بأعباء الإسلام والمذهب في العراق بعد أن خلينا نقول كان المذهب فيه تمزيق في بعض الصف الشيعي، فأرادوا الشهيد الصدر ذلك أن يقيم ويصف ذلك الصف، فأقام الصلاة وآتى الزكاة وأمر بالمعروف ونهى عن المنكر كما نصت الآية الشريفة في صدر الخطبة الآن اللي خلينا نقول تكلمنا عنها. ولم يتخذ جانب الصمت أو التقية، لأنه الثمرات لما يقول لك شخص يقول لك مولانا التقية هي ديني ودين آبائي ودين أجدادي ويستدل على ذلك، أو لا يتنحى بجانب الصمت طوال حياته. وكانت نهضته في زمن عصابة هدت للدين أركانه. هسه شكو واحد كان يقول أنه مثلا حتى أنه وصلت العبارة تجيب هالمعنى، وصلت العبارة إذا أنت تخرج صلاة أو صلاة مو جماعة ولا جمعة ولا أمور معين، فضلا أن يخرج منك الصوت بالدعاء تقتل أو تسجن أو تعدم أو كثير من هذه خلينا نقول الأمور. ولذلك وكانت نهضته في زمن عصابة هدمت للدين أركانه وشيدت للفجور بنيانه. وأنتم تعلمون أنه إحنا مررنا في زمن في يوم 7 من محرم، وهي الشعيرة اللي أكبر شعيرة قريبة إلى قلوب المؤمنين وبالخصوص الشيعة وبالخصوص يوم ساقي عطاش كربلاء ألا وهو العباس عليه السلام، كان أنه يعملون الحفلات والأبواق والأصوات وكثير خلينا نقول من هذه الأمور، ووصلت إلى أعلى مراحل الطغيان، فسحقت كرامة الإنسان وحاربت كل من له صلة الحقيقة بالأديان وأهانت المؤمنين. بالتفت شوف المصادق اللي احنا ندور عليها، وأهانت المؤمنين وكرمت الفاسقين والمفسدين، فإن طمست الفضيلة وانتشرت الرذيلة فقام لهم السيد الشهيد الصادق بالرغم من قلة الناصر وكثرة التواتر، ولكن ما تعلموا أن القلة أو تعلمون أن القلة هي الممدوحة في القرآن. فعن أبي عمير العنماطي ماذا قال؟ قال ركب علي بن عيسى الوزير في موكب عظيم فجعل الغرباء يقولون من هذا وتساءلوا. وهسه من هذا تكررت في الخطبة بس، ولكن أنت تعلم أنه من هذا من هذا من هذا من هذا، وكأنما الناس في زمن هذا الطاغي تتكلم الألسن
وينشد النظر إلى من لديه ذلك الموكب الرهيب، مثل اليوم إذا عنده جامع أسود من هذا؟ أما من يأتي مؤمن فقير وإن كان عينه لا ترقد إلى النوم في الليل مثلا صلي صلاة الليل، أو أنه لا، القرآن يقول إن أكرمكم عند الله أتقاكم، بس هو شنو؟ ملابسه ممزقة، ملابسه بسيطة، لا يملك أي مركز وأي وسيلة أو أي وظيفة، لا نعير إليه بتلك الأهمية وإن حمل الإيمان وحده. هسه مبتلين بها احنا، وعبالك ما مبتلين، لا مبتلين بالحقيقة. فقالوا من هذا؟ فقالت امرأة قائمة على الطريق إلى متى تقولون؟ مرأة بسيطة لكن لديها حكمة، ولكن لديها حكمة. متى تقولون ذلك؟ من هذا؟ هذا عبد. شوف شلون أشارت، شوف الإشارة، هذا مبتدأ، هذا عبد وين تربع على الإيمان، لا نال الشهادة، لا، هذا عبد سقط من عين الله تنظرون إليه. من هذا؟ ومتى تقولون هذا؟ سقط من عين الله فابتلاه الله بما ترون. هاي عم ترى الجامة السوداء والسيارة السوداء وكثير من هذه الأمور، هذا عبد سقط من عين الله. واللي يسقط من عين الله مولانا شنو؟ كأنما يهوي من السماء إلى الأرض. تفيد؟ فسمع علي بن عيسى ذلك، سمع هذا الكلام مات المرأة. هذا واعي، مثل ما يقول فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسن. فرجع إلى منزله واستحفى من الوزارة، قال ما أريد بعد وزير، شنو فايتي إذا أنا ساقط من عين الله؟ والمدار شنو؟ مدار رضا الله سبحانه وتعالى. إذا أنا ساقط من عين الله سبحانه وتعالى ماكو داعي للوزارة بعد، أتنحى. فتنحى وذهب إلى مكة وجاور بها. هسه وجاور بها استغفر الله سبحانه. نعم، قام، نرجع للشهيد الصدر، قام قدس سره مجاهدا وعن دين جده ذابا ومكافحا بعد إن ذبح الخوف الذي زرعه الهدام في القلوب وبذره، بدله شجاعة الليث الهيوب فأصلح ما انكسر وأحيا ما اندثر، وترعرع الخير في زمنه والشر انحسر، وأقاد المجتمع مريبا على جميع الأصعدة والفكر، وإليكم بعضها على نقاط وبإيجاز مختصر، فصلوا حبا لآل محمد بأعلى أصواتكم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن عنهم. قال قدس سره، أو قال قبل خطبة صلاة الجمعة 42 في النقطة الثالثة: إننا في الشتاء الثاني الذي تقام فيه صلاة الجمعة بعون الله سبحانه وتعالى، ولم يحصل مطر لا في الشتاء السابق ولا في الشتاء الحالي ولا في أي مكان أقيمت فيه صلاة الجمعة على الإطلاق، فالخطاب يكون لمنكر الجمعة ومعاندي صلاة الجمعة. إذن حبيبي هي صلاة الجمعة مؤيدة بتأييد الله. أقول كما قال الخطاب المنكري للجمعة أو لمنكر الجمعة، أو كما كان الخطاب لمنكر الجمعة، فالخطاب لا زال ساريا لتاركي صلاة الجمعة الواجبة علينا عينا. ثم أنه لا يوجد إلا تأييد الله سبحانه وتعالى
وتأييد الشيطان أي خطأ الحق والباطل. فمن يصلي الجمعة فهو مؤيد من الله سبحانه وتعالى، ومن تركها بلا عذر فتأييده من الشيطان والعياذ بالله. فحبا واجتماعا للجمعة إن شاء الله اللاحقة بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن. فنقول: يا جمعة الله التي قد زلزلت عرش الطغاة محمد يحدوها، لبس البياض وأعلنت أكفانه، إن الشهادة صدرنا يرجوها، قوموا كبنيان وصفوا جمعة، وذروا الطغاة فدينكم يهجوها، أحيا شهيد الطف دين محمد، أما النفوس فصدرنا يحبوها، أوصاكما قبل الممات وصية، لا تتركوا الجمعات أو تذروها، فالجمعة الغراء صارت شوكة في عين أمريكا، ومن يحذوها تأييدا للجمعة. صلوا على محمد بأعلى أصواتكم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن عدوهم. النقطة الثانية، قال في تاريخ الغيبة الكبرى صفحة 312: وحسب الفرد المسلم أن يعلم أن إمامه وقائده مطلع على أعماله ولم بأقواله، يفرح للتصرف الصالح ويأسف للسلوك المنحرف، ويعضد الفرد عند الملمات حسب الفرد الذي يكون يعي موقفه ويحدد سلوكه اتجاه إمامه، وهو يعلم أنه يمثل العدل المحض، وإن رضى الله سبحانه وتعالى ورسوله، وإن غضبه غضب الله ورسوله. فنقول في النقطة الثالثة: في يوم من الأيام خرج السيد مع بعض الطلبة من المسجد أو من مسجد الرأس اللي تعرفوه ملاصق لأمير المؤمنين سلام الله عليه، وعندما أراد عبور الشارع المؤدي إلى البراني كانت السيارات مزدحمة، فوقف على الرصيف ينتظر، فنزل أحد الطلبة وقطع سير السيارات، وعندما رآه السيد صار وجهه أحمر وناداه بصوت عالي: ماذا فعلت؟ فقال: نريد العبور. فقال له: حبيبي، فقال له: لا حبيبي، فلعلك هذا فيه ظلم لهم، وأنا لا أقبل بالظلم أبدا، هل من رافض للظلم في مثل هذا اليوم؟ فرابعا توجه أحد الطلبة إليه وقال: طلبوني للجيش وأريد أن أدخل لجنة طبية لا أخرج بعذر بأسباب صحية، وطلبوا مني 600,000 دينار. فقال له الشهيد الصدر: أنت لا تحتاج إلا إلى 100,000 والدعاء. فأخذ المبلغ، وإذا بهم يطلبون 100,000 فقط، وتمت المعاملة وخرجت من العسكرية فبذلك العذر ببركة الشهيد الصدر. صلوا عليه بأعلى أصواتكم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن. النقطة الخامسة، قال الراوي: ونحن جالسون عند السيد الصدر، أي دخل المجرم محمد حمزة الزبيدي وجلاوزته لغرض منع صلوات الجمعة، فأصر الولي على بقائها حتى وصل الأمر على أن السيد الشهيد وضع عصاه
في بطن الزبيدي وقال: اخرج يا ملعون. وكان هنالك شيخ كبير جالس قرب السيد يرتجف من الخوف، فالتفت إليه السيد وقال: لا تخف، إن أعظم الجهاد كلمة حق أمام سلطان جائر. فصلوا على محمد بأعلى أصواتكم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. سادسا والأخيرا، في ظهر يوم الجمعة الأخيرة له قدس سره، عندما خرج من مسجد الكوفة فاقترب منه أحد رجال الدين وطلب منه موعدا قريبا، فقال قدس سره: حبيبي، موعد اليوم مع الله سبحانه وتعالى، فما هي إلا ساعات حتى أذهب إلى لقاء الله، وتركنا بعده أيتاما، فمن أين نجد مثلك يا أبانا يا محمد الصادق؟ وليت شعري لقد عقمت أرحام النساء أن تلد مثلك، لقد والله أصبنا بك يا حبيب قلوبنا، فلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عباد الله، سيروا على منهج الشهيد الصادق الموقر تفلحوا عند الله، واتقوا الله فيما أمركم به ونهاكم عنه. أقول قولي هذا وأستغفر ربي. أقول: اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات